الحكي أسهل من الفعل بالتغلب على الخوف، سواء كان هذا الخوف من حشرة معينة أو من ركوب الطائرة أو من مواجهة مشاكل الحياة أو أخذ اللقاح أو حتى إبرة فحص الدم. لكن كيف أنت تتمكن من تجنب نقل مخاوفك لأطفالك؟ كيف أنت بتتمكن من تربيتهم دون خوف؟ هذا الخوف اللي بيحد من قدرتهم على تحقيق الأشياء أو تجربة أشياء ومواقف جديدة. هاي الأسئلة بدي جاوب عليها بالفيديو التالي، لكن خليك معي واسمعني وشوفني للآخر. السلام عليكم، مرحبا، أهلا وسهلا فيكم جميعا. الخوف بالحقيقة هو وسيلة أو طريقة لعقولنا لتحافظ على سلامتنا. مجرد الخوف من شيء ما، عقلك بيعمم نفس التجربة على مواقف تانية، لذلك كل موقف مشابه عم بيستيقظ عندك الخوف. ردة فعلك تجاه شيء معين وكيف تتفاعل معه ممكن ينتقل لطفلك وهو عم بيشاهدك كيف عم تتصرف. يعني طفلك بيبلش يخاف من الكلاب إذا أنت أخبرته إنه هو لازم ما يروح على الحديقة لأنه هناك في كلاب، أو إذا شافك أنت خايف وقت بتشوف كلب. المهم إنه أنت تتذكر تخلي ردة فعلك المخيفة تحت سيطرتك وقت طفلك بيكون حولك أو جنبك. لسوء الحظ أطفالك وخاصة هن صغار عم بيلتقطوا سلوكيات كتيرة منك عن طريق النمذجة. هاي النمذجة أنت نموذج لطفلك لحتى هو يقلده، وخاصة طفلك بيتعلم من أنت شو عم تفعل أكثر من أنت شو عم بتقول، ومنها مخاوفك. لذلك أفضل طريقة لحتى تمنع أطفالك من وراثة مخاوفك هو اعترافك أنت بمخاوفك. وممكن يكون الخوف متأصل عندك لدرجة انه انت ما بتقدر بتلاحظه او تعبر عنه، لكن الاخرين ممكن يلاحظوه وممكن يكون بالنسبة لهم خوفك مبالغ فيه وغير منطقي. اعترف لطفلك بمخاوفك او وقت بتشوف شيء بخوفك، لكن استمر بالشرح وخبره انه خوفك بلش يطير او يخف، وهذا الخوف هو ما هو شيء جيد بالنسبة لك وانت بلشت تتعامل معه. طفلك بيحتاج لحتى يشوفك انت كيف عم بتدير نفسك بشكل جيد، يعني قلقك هو اللي عم بينتقل لطفلك وبيتصرف على اساس هذا القلق. لذلك انت كوالد بحاجة لمساعدة طفلك بالتغلب على الخوف من خلال التعرض ومواجهة المخاطر المناسبة. جعل طفلك يتحدى نفسه ويتحدى مخاوفه. انتبه لكلماتك ولغتك بطلب الحذر دائما، وبدل من ذلك ركز على طلب الانتباه لعلامات الأمان والخطر. حتى إذا طفلك حاول وما نجح من أول مرة لكنه حاول، هاي المحاولة بتخليه يحترم نفسه وينمي شجاعة عنده. مشان هيك إذا أصيب طفلك بالخوف سواء كان موروث منك أو لا تتجاهل هذا الخوف أو تجعله يخجل منه. تحقق من تجربة الخوف من طفلك بكلماته وخليه يعبر عن مشاعره حتى هو طفلك يفهمها وبلش بمعالجتها. يعني طرح على طفلك بعض الأسئلة: شو اللي أنت بتخاف منه؟ طب شو بتعتقد أنت رح يصير؟ وإذا كان طفلك صغير قص عليه قصص خفيفة قبل النوم مرتبطة بالمخاوف، مليئة بالصبر والتعاطف ومتعلقة بدروس الحياة. بالنهاية أنا بحب أقول لا تنزعج بشكل علني وواضح من خوف طفلك، لأنه قلقك من مخاوف طفلك حيزيد هاي المخاوف ويزيد قلق طفلك. خذ قرار بفعل شيء وتذكر للتغلب على الخوف هو زيادة التعرض له بالتدريج. مثلا نفرض أنه طفلك عنده خوف من القطط، وانت عندك صديق انت بتعرف عنده قط وهذا القط أليف ولطيف. التدرب انه يقرب منه وحتى مثلا انه يلامسه او حمله او لعب، هذا بيكون كتير مناسب. تذكر طفلك هو ما عبارة عن نسخة مصغرة منك، هو كائن منفصل عنك. لذلك كلما انت انفصلت عنه عاطفيا وشاهدته بموضوعية، كلما انت ساعدته على التطور ومواجهة مشاكل الحياة. من شان هيك مشتركي قناتي الكرام، إذا عندكم أسئلة أو استفسارات أو قصص متعلقة بالخوف اكتبوها إلي أسفل هذا الفيديو بخانة التعليقات، وشارك الفيديو مع المهتمين وخليني كمان أعرف آرائهم. وإلى لقاء قريب بفيديو جديد إن شاء الله تعالى. تحياتي لكم جميع، سلام.